السلام عليكم. باتي بطلب من كل شخص سوري بيشوف هالفيديو ينزل على قناته فيديو مثله، كان على اليوتيوب ولا على التيك توك. حالات مأساوية بالشمال السوري، مرض السرطان منتشر كتير، ما في أدوية، ما في علاج. أتمنى من كل شخص ينزل فيديو مثل هذا على قناته مشان نوصل صوتنا للغرب، مشان نوصل صوتنا للمنظمات الدولية. اخواتنا بالشمال السوري ما طالبين منا دعم مادي، طالبين دعم معنوي. يعني هذا أكتر شي بنقدر بنساعد فيه. كل واحد يحط حاله محل حدا من أهالي المرضى. اعتبر طفلك هو المريض، اعتبر حدا من أفراد عائلتك هو المريض وبهالحالة. شو بيطلع بإيدنا إن شاء الله ما بنقصر. والله يشفي كل مريض يا رب.